وجد بابا في قاع البحر وقرر فحصه من الداخل، فوجد الكارثة. سرعان ما تصبح الاكتشافات الحضارية الأوسع انتشارا على الإنترنت، حيث يحجز المصورين من جميع أنحاء العالم إطلالاتهم الخاصة، ويتجولون في الأماكن والأبنية المهجورة والمدن القريبة، ويصبح من اليسير جدا أن تتحول تلك الأبنية المهجورة لمناظر ساحرة أمام الكاميرا، وذلك ليس لأنها فقط جميلة، بل لأنها وبشكل كبير مذهلة لحد الغرابة، حيث يأسرون مخيلتنا ويأخذون في جولة عبر التاريخ. أحد البحارين المتخصصين في علم الأحياء، والذي لم يكن ليخطر بباله أن يصبح محورا لتلك الضجة الواسعة الانتشار بهذا الاكتشاف المذهل الذي عثر عليه قرب ساحل فلسطين المحتلة إسرائيل، بينما كان يقوم بتلك الجولة الاستكشافية على هذا الساحل، وفي الوقت الذي كان يمر من خلال شيء ما لم يكن ليخطر بباله أن يصادف ذلك الشيء تحت الماء. وكل ما كان يفعله قابل فيدز أنه كان يغوص باتجاه نهاية المرفأ المتمددة والتي قادته إلى عرض الماء، ولم يكن يفكر باحتمالية عثوره على أي شيء حتى ألقى بنظرة تحت الماء ولاحظ أنها تأخذه باتجاه بناء ضخم، ثم أطرق وأمعن النظر أكثر من خلال نافذة ولم يتمكن من تصديق ما كان بالداخل. بينما كان يغطس جيل كاميلينز قبالة ساحل إسرائيل، حيث عثر على بناء مهجور بالقرب من الموقع الذي بدأ فيه الغطس، وعندما ألقى بنظرة من النافذة لهذا المبنى الصدى المغمور تحت الماء، والذي بدا فيه وكأنه نادي للرقص أو نوع ما من المطاعم، كما أنه لاحظ وجود مسرح لرقص التعري، وفي الحال تأكد من احتمالية عثوره على نادي التعري الوحيد المغمور تحت الماء في العالم أجمع. بعدها قام ببعض التقصي من هذا المبنى، وتأكد من أنه من المفترض أن يستخدم كمطعم تحت الماء، ثم أغلق المطعم وتحول لنادي رقص التعري تحت الماء. ثم إنك إذا قمت بالمشي نحو الرصيف البحري سوف تعثر على باب مغلق يقودك إلى سلم، وكلما نزلت للأسفل فسوف تجد أن السلم يقودك إلى الباب الأمامي لهذا النادي القابع تحت الماء، والذي كان قد حمل اسم نافذ شوبار، والذي كان فارغا ومهجورا تماما، إلى أن هذا النادي القابع تحت الماء ما زال لديه حلقات الرقص تلك متصلة بالسقف الأعلى. إننا نتحدث هنا عن أغرب اكتشاف تحت الماء، إننا فقط على معرفة بنسبة 10% مما يوجد تحت البحار والمحيطات، والتي أضيف لها مؤخرا هذا المرقص، وليس لدى أي أحد علم بمتى أو لما أغلق هذا المرقص، ولكن هذا ما قد يحتويه يوم أحد البحارة المتخصصين في علم الأحياء، حيث كان يقوم بجولة غطس في ذلك اليوم لدراسة حياة البحر في تلك المنطقة، وانتهى به المطاف لاكتشاف شيء يفوق الخيال في هذا اليوم. إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والتعليق والاشتراك في القناة.